السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متابعي قناة وصفحة سلالة الدمة الملكية في كل مكان، كما كتشوفوا معنا الإخوان 6 الحوليات ملاحة اللهم بارك، يعني تم الإرسال ديالهم إلى مدينة الرباط. راه تم الإرسال 5 الحوليات ونعجة. كما كتشوفوا الإخوان حاجة مليحة اللهم بارك، يعني هادو راه نقصت فيهم وحدة وزدت واحد النعجة. النعجة هي هاد الكحيلة اللي كتبان دابا في التصويرة يعني في هاد الفيديو. كتشوفوا حاجة مليحة الله يبارك. وخليكم مع الفيديو الاخوان باش تشوفوا المراحل اللي يلاه صيفطناهم توصلوا له، يعني راه ولدوا ليه اللهم بارك، بداو كيولدوا. يعني دابا في هاد الاثناء غنصيفطوهم مع الكار، هذا هو الكار اللي غيديهم حتى للرباط، يعني غيخرج دابا مع 10 الليل من اكدز، 8 الصباح، 7:30، 8 الصباح ان شاء الله غيكون في الرباط في المحطة ديال سلا. انتما الاخوان الكار دابا راه مشى هنا فين وصلوا لمولاهم، يعني دابا مولاهم راه جاب بيكوب، دارهم في بيكوب. الله يسخر ليه، كنتمنوا والله ييسر له ويسخر ليه. السلام عليكم. الحمد لله النعجة يا ولدات، ولد الحمد لله جوج خرفان صغار هما دابا عاد ولات الصباح هادي، تفكات باغي على خير الحمد لله. هذا عاد دابا كيقلبوا كيفاش يربطوا، مازال مساكن دايخين، والله يسخر فيهم يا رب. العقوبة للآخرين تاهما إن شاء الله يتفكوا بخير وعلى خير. السلام عليكم. يعني الإخوان في نفس النهار هي الأخرى يعني ولدت، يعني وحدة ولدت جوج خرفان والأخرى ولدت خروف وخروفة. نتمنى من الله التيسير والله يسخر ليه، دعوا معاه بالتيسير الإخوان، الله يسر الجميع. اللي بغى شي حاجة الإخوان، اللي بغى شي حوليات راه كاين حاليا، يعني اللي بغى شي حاجة يتصل بالنمرة 06 65 60 34 87 أو على الواتساب 06 43، راهم في الشاشة، يعني راه باين هادشي اللي كاين الإخوان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وهذا اللي من هنا.